Academy. We're back. Merci les gars, merci surtout Léa, merci. She's back. ميرسي. نقول لكم شحال كنبغيكم، كنحماق عليكم، كنتسطى عليكم، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم وما عمري غادي نخيب ظنكم. نتوما حياتي كلها. بوك دي please صناعة ما عرفتش هستحملك ازاي. كندير ال top 1 المغاربة كاملين وكاع الشعب العربي وكاع الشعب الخليجي وكاع وكل شيء، وكندير الام ديالي، كنبغيك الوالدة. ان شاء الله نكون شرفتك ان شاء الله. يا قالوا لي انت نسيتي باين و نسيت نشازة، طلعت out of tune، نسيت ال choreography. لا بلا كل ده في الطابلو بتاعي، كل ده في الطابلو بتاعي. ما كنتش طلعتي يا حبيبتي. لا it's okay، كنت شغالة الاغنية playback وخلاص. كانوا شغلوا الاغنية بجد يعني واضح قوي الموضوع، واضح قوي اللي هي عملته. شو خلص خلص، لا لا ما كثير يعني اللي هي نشزت او طلعت out of tune والكلام ده واضح. ما طلعتيش out of tune ابدا، بس كان صوتك منخفض ابدا، يعني ما كنا بنسمع. لا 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 يا انيس يا انيس، لا لا. Thank you. انت البنت اللبنانية الوحيدة دلوقتي اللي هتتحط في عينينا. شاطر من نفسك ها؟ مفيش شيء. انت زعلانة ليه؟ شانتال هتوحشني بجد بجد، مش متخيله. دلع السلامة. بحبها قد ايه. علوش. شانتال موصياني عليك. انا معاك بدل شانتال. يا الله الحمد لله، احمدك واشكرك يا رب. انا لازم اشتغل على نفسي، لازم بالظبط، لازم اقف في الموقف ده. شو بك انت؟ روح لهونيك حتعرف الموضوع خيي، وحتشتغلوا على رواق. بس اترك له ساعة وقت بس، اعمل له وتعال، ما انت خلص. ما تحط شيء براسك، روح انبسط، ما تحط شيء بأي شيء براسك. اوعى ما تنام يا اهبل. سمعتني؟ إيه؟ سمعتني انا كمان. بترجع يوم ال éval مفقود. وقت رجعت انا نهار ال éval كثير تعبان، مش نايم، قد ما فيك جرب نام. مش ما تنبسط يعني، انبسط بس وقت اللي بيصير لك تنام نام. وما تصرخ عشان يروح.